السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم الدكتور وليد سرحان، استشاري أمراض القلب والشرايين من بلد السويد. والمحاضرة اليوم على الشخير. كلنا نشخر، ترى ما تدرون انتم، كلنا نشخر وما ندري بنفسنا. الشخير اخوان، خلي يجون الناس ونبلش بالسالفة. بسم الله. هذا شاي. يا أهلا وسهلا. أهلا سما، أول وحدة جدي. أهلا فراس. يا أهلا أخواي جديدين، أخوانا أنا اعذروني والله ما دا أقدر. هلا أبو أحمد، هلا بصلاح حسن، 100 هلا. أهلا بهادي ثامر، يا أهلا وسهلا. ولسوف يعطيك ربك فترضى. اي والله شلون اسم مختارينه حلو. اليوم احكي لكم على الشخير، لان هذا اكو شيء علاقه له بالقلب، ما حد يعرفها، يجهلونها الناس. زين، واكو مريض همين خطيه. هسه اسولف لكم قصه مالته شلون انتهت الحاله مالته بالاخير. نتوكل على الله ونروح لاهلنا ونسولف لكم على الشخير، بس لا تشخرون وياي. شنو هاي؟ زين، كلكم تشخرون، ما حد يعرف نفسه يشخر ولا ما يشخر، بس يسال مرته او المراه تسال الرجال مالتها. ما انت من نايم شو معرفك انت تشخر ما تشخر؟ ما تعرف انت، اكيد ما تعرف. زين، فلازم تسال اللي نايم بجنبك او الجيران. اذا واحد عايش وحده يسال الجيران يقولوا له شنو هاي؟ اصلا الليل كله شخير. هسه كلكم تجاوبوني منو يشخر لو ما يشخر يكتب لي. زين، منو عنده شخير بالنوم مالته او ما عنده شخير؟ هسه يقول دكتور انت يا الله، هسه منين جايب لنا هذا الموضوع؟ هذا خليها سكته الشخير مالتنا، مو اريد اربط لك السالفه. الشخير مالتك هذا شخير مو ما تعرف انت شنو هاي. شو جتنا سالفه؟ بعدكم موجودين؟ جاني ما ادري شنو رساله. اهلا وسهلا بكم اخوان. الشخير هو عمليه ضيق في المجاري التنفسيه بصوره طبيعيه الى الرئه، يعني اكو انسداد بالمجاري التنفسيه. طبعا المجاري التنفسيه هي طبعا مو اختصاصي هو الشخير، انا اختصاصي قلب وشرايين، بس اربط لكم اياها شلون اكو رباط. هي شلون ماكو رباط؟ اكو رباط بين الشخير وكل امراض القلب والشرايين. فاريدكم تركزون لي وياي، وكل واحد يسال مرته يقول لها اني اشخر بالليل وما اشخر، والعكس صحيح. زين، خوش موجودين ابو احمد ورده. هذا بس يجي جت رساله لي، هسه نتفاهم بعدين وياهم. اخوان، هو انسداد موجود منا لحد ما هنا. طبعا هذا المسبب الشخير منا من الحنجره لحد هنا. هذا ابو الانف والاذن الحنجره هو يعرف وين الانسداد صاير. هاي مو شغلتي اخوان، اعذروني. طبعا بالسويد يختلف الطب مال الشخير عن الطب مال دول العالم كلها. هنا بالسويد اي عمليه للشخير ما موجوده، اي عمليه للشخير هاي ما موجوده اطلاقا. ما حد يسوون عمليه شخير. قبل كانوا يسوون العمليات مال جيوب انفيه مال بس اذا لقوا زوائد لحميه بالخشم يشيلونها، غيرها ما حد يسوي لك عمليه هنا بالسويد. اصلا ما يعترفون بالعمليات الثانيه. يعطونا جهاز يخليه هنا على خشمه ويدفع الهواء عليه بالاجبار. طبعا هي شنو اسباب الشخير؟ إلى اسباب.
رقم واحد اخوان السمنة. السمنة اخوان رقم واحد. السمنة هي سبب الرئيسي للشخير. طبعا هسه يقول دكتور انا ضعيفوني، شنو هاي؟ انت هاي شغلتك واحد، بس السمنة هي رقم واحد من اسباب الشخير. هاي رقم واحد. رقم اثنين قلة لياقة القلب وقلة الرياضة للإنسان. دكتور أنا مو دا أشتغل أصلا، يوم اللي أتعب أشخر أضبط، هذا بس اليوم اللي تعبت بيه، بس أنت لو عندك لياقة جيدة بالجسم إن شاء الله ما تشخر. زين، قلة لياقة الجسم مو ما عنده لياقة، مو بس الجسم حتى القلب وياه. زين، هاي الناس كلها حالة. والفلكة هذه طبعا هو القانون يقول بالفلكة إلى الأولوية، هو يفتر احنا ورا. زين، فننتظر الا يروح بالفلكه، يلا احنا نفوت بالفلكه. هو هذا القانون بالسويد مال السيارات، لو حتى يصير السياره ذاك المكان تبقى واقف لحد ما يفتر عندني، لحد ما يجيك المجال. فشوفوني هنا بهاي المنطقه اوقف شويه. الشخير اخوان، اذا السمنه رقم واحد. رقم اثنين قله لياقه الجسم. رقم ثلاثه اللي هو رقم ثلاثه يلا اجى انحراف بالخشم او الجيوب الانفيه او كسر بعظم الخشم او انا راح اربط لك اياه ويا القلب بعد. يعني هسه دكتور تقول انت يعني مو شغلتك هذه، هسه اريد اربطها على اضطرابات مع القلب لان اكو علاقه بها الشغله. زين، فاخوان والهاي الزوائد اللحميه الموجوده بالخشم والحساسيه الخشم والموسميه، وهاي كلها تسوي شخير. هاي كلن اي مشاكل بالخشم والحنجره زين هي ممكن تسوي، بس شنو هي؟ مو السبب الرئيسي، هذا ثالث سبب، رابع سبب. فالسمين انت متوقع انت راح تشخر يعني هاي. طبعا اذا يشخر واحد مره بالسنه مو مشكله. طبعا دائما اللي يسافرون مثلا السفر بعيد، فد 5-6 ساعات السفر، ينام بالطياره ويقوم يشخر. هاي سامحينها انتم يمكن بالسفر او بالفندق يروح ويقوم مشتاقين للسفر، مو انتم اكيد مشتاقين للسفر. فهذا الشخير اخوان. طبعا اللي نومه قليل هم يشخر، لازم النوم هم كافي. النوم اللي ينام قليل، يعني اللي انتم تنامون الساعه ب3 ب4، حتى انكم تعلمتوني انا سويتوني مثلكم نوبات انام متاخر. زين، نوبات تتعاركون بسلامه قلبك بالساحه ما سلام، تعرفون طلاب بيناتهم يتخاصمون. زين، الا افوت انا اقول لهم لا تسوون هيك بالساحه مال التليجرام. فالمهم اخوان، شنو تاثيره على القلب؟ اخوان اللسان هذا اللي عند السمين، اللسان يرجع لي ورا من يتنفس من الحلق مالته، مو هو الخشم مسدود مالته بسبب السمنه مالته. اللسان يرجع لي ورا يروح وين؟ على الحنجره، فيسد الحنجره، فهو يتنفس. تسمع هذا؟ أنا دا أتقصد إنه أنا أحط لساني لي ورا على مود شنو أطلع الصوت مال الشخير، لحد ما اللسان يرجع لي ورا للأخير وينسى ما يتنفس يقول فيحبس شنو هو؟ النفس مالته. فمن ينحبس النفس مالته، هذا الأكسجين اللي المفروض يدخل للدم عن طريق التنفس راح يقل. في البداية وفي بداية الحالة راح يزداد ضربات القلب، يعني القلب يريد يوزع أكسجين ماكو، يزيد القلب دقاته على مود يزيد شنو هو؟ كمية أكسجين ماكو، بالأخير حتى القلب ياخذ أكسجين قليل. هو الأكسجين منين دا يجي للقلب؟ هم من الدم مالته، من الدم يعني نفس اللي دا يضخ القلب يضخ الشرايين التاجية. أنا ما شايف موتور بالعالم هو يغذي نفسه ويغذي الآخرين. والله القلب فالجهاز سبحان الله وتعالى أبدع من خلقه. فهذا الأخوان من يقوم يقل الأكسجين في الجسم وبالقلب بالذات راح يصير شنو هو؟ راح يصير خربطة بالكهربائية. وغالبا الخربطة بالكهربائية مال الشخير هي قلة نبضات القلب. طبعا هاي القلب من كان يدق سريع، ايش راح تسوي؟ ممكن تسوي تضخم بعضلة القلب، تضخم عضلة القلب. والكهربائية من تقوم الكيبلات مال الكهرباء اللي بالجسم
تقوم النقل الكهربائية بالجسم تتأثر، النقل، عملية النقل يصير أبطأ، ينتهي الإنسان في خربطة في الكابلات مال الكهربائية بسبب قلة الأكسجين. إذا عندك أنت شغلتين، هم تضخم القلب بسبب دقاته السريعة، قام يسوي تمارين بدون داعي، وهم الكهربائية مخربطة. يعني شغلتين هذا يؤدن إلى شنو؟ خربطة الكهربائية. يقوم يجيك الارتجاف الأذيني، يقوم يجيك إنه دقات مالتك ما تكفيك 40-30 دقة، و هاي الخربطات مال الخفقان كلها تقوم تجيك انت. وبالاخير شو يصير بحالتك انت؟ تجي على طبيب القلب، يعني يمكن يفقد الوعي. هواية من الناس يصيرون فاقدين الوعي لان دقات القلب ما تكفي، فما يوصل دم للدماغ كافي فيفقد الوعي. يجيبون اياه بالمستشفى، ندخله على المراقبة، نسوي له تحاليل، وهذه من هو صاحي كل شيء ما بي، فندخله بالقاوش بالردها. يعني من يدخل بردها عندنا جهاز يقيس شنو هو شقد يتنفس بالدقيقة. المفروض واحد يتنفس فد 20 مرة. طبعا يصير هيك، يعني يصير مثل الانحناءات بها. عندنا جهاز يقيسها صاعد نازل، يعني هيك النفس مالته. فهذا يسوي لنا اياه كيرف، فيصير مرتب وحلو، وواحد يقدر يقرأ هذا يقول هذا تنفسه تحت النوم جيد. بس إذا شنو سريع وقف النفس مالته، مو قلنا اللسان مالته طبعا هو من ينسد اللسان شنو هو راح يقل الاكسجين، راح يقل الدماغ. اقعد يا معود ماكو اكسجين، شوف هيك يقوم يفتح يطلع لسانه ويقوم يطلع هاي على مود يتنفس مره ثانيه. يلا نضحككم شويه فكاهه، بس هو هاي كنا هيك نسوي ترى من نايمين احنا. زين كنا نصير بهاي الحاله. اسالوا نسوانكم، رياجيل يشوخون اكثر من نسوانكم، روشهم ما شاء الله زينه. فالمهم الدماغ هو اللي يصحي الانسان. طبعا هو ما يصحى 100%، بس يصحي على مود يطلع لسانه من حلقه شويه مده قدام على مود يصحصح ويدخل الاكسجين. احنا نشوفهم وين برته بالقابوش من نايمين هناك. طبعا حتى السويدين يشوخون، ما بس انتم. سيسترات يضحكن يعني يعني النيرسات ممرضات الصبح اسالهن اقول منو يشخر من عندهم. طبعا هواي من الاطباء ما يعطون اهميه لهذه الشخير، يعني يسوي كل شيء وينسى انه الانسان هذا عنده مشكله بالشخير، هي مشكله القلب مالته. انا طبيب ابو العله، اذا ناسي الشخير اني ويسوي له قسطره ويحط له بيس ميكر. يعني المنظمه مال الكهربائيه هي شغلته وين؟ بالشخير. تحل الشخير انت مالته هذا تحل. طبعا بالعراق منين اجيب لك جهاز الشخير يعني هذا؟ طبعا هذا مزعج. اللهم يا ربي انا ما اريد اتمنى من اكبر يصير عندي شخير، لان انت تنام وحاط لك جهاز هيك مال تنفس مالتك وضاب لازم يكبس عليك هنا والليل كله. طبعا ايش قد بمشاكل ويصير فطريات بالحلق وبالخشم وما ادري شنو. انت ايش جابك على هالشغله هذه؟ لوش سمين هسه؟ خفف وزنك ما دام بيك حال هسه على مود من يصير عجوز وشايب. لا تطبوا بشغله الشخير ولا هذا الجهاز، خصوصا انتم بالسويد. والله بالعراق الاطباء مالتنا شطار، يقصون لسانه ما ادري يقصون خشمه على مود يشيلون هذا بالعمليات. زين ويشيلون هذا الشخير مالته. ما ادري شنو عندهم طرق عمليات يعني. زين بس احنا هنا بالسويد يعطونا بس هذا الجهاز. طبعا هنا يشطونا يعني مو الا يعني المراقبه مال هذا مو الا دائما بالمستشفى. احنا طبيب الاذن والحنجره يعطي جهاز للمريض ياخذه وياه بالبيت على مود يكتشف النفس، طبيعه النفس مالته، وحتى النبض هم يسجله بنفس الوقت. انا النوبات ادزهم، اكو بروفيسور هنا ابو انف واذن حنجره كلش يحبني، لان القفهم واحد هو يسوي دراسه عليهم. الاطباء البقيه ما يفكرون بيهم دول اهل الشخير، فاني افكر بيهم. طبعا انا من اشوف كرشه واحد قدامه اقول هذا اكيد يشخر، فاوصي عليه. السيسترات هم نوبات ينسى. زين اقول لهم اربطوا مال التنفس، خلي نشوف النفس مالته بالليل شلونه هذا. طبعا مو بس طبعا دول اللي ما عندهم لياقه وكبار وضعاف هم يشخر، الشخير هم عندهم. فابو احمد انت دقيتها بضحكه هسه.
زين جسمك تعدل هسه ما شاء الله، ورا دورة سلامة قلبك جسمك تعدل وصار رشيق وحلو وفوق تقريبا ما اعرف ايش قد. انت قول لنا ابو احمد صلاح حسن موجود وياكم مدير دورة سلامة قلبك، هو يقول لنا ايش قد صار له 3 اشهر خطيه، يصعد درج وينزل درج بالدوره مال سلامة قلبك، ايش قد فقد من الوزن. اخوان انا طولي 174 كيلو 174 سنتيمتر، وزني 72، لا اخليه يصعد. هاي برمضان صعد له كيلو ونزلته وراه، فهذا هو الوزن الزين. انت ايش قد طولك 180 فوق، لا تخليه فوق ال 80 الوزن مالتك. شلون ما ادري. اليوم خابرت على من المتابعين لي بالفيسبوك ام ما اريد اذكر اسمها، خاف ما تقبل. كنا احنا في سوريا هناك، زميل طبيب، فطالعين لألمانيا ولقتني بالهاية وكيفت وخطية، طلبت انه اتصل بها واتصلت بها. زين، فكنا في سوريا يعني في وقت من الاوقات هناك احنا، فسلمت عليها وسلمت ما شاء الله ابنها الدكتور هسه يشتغل في المانيا، وان شاء الله خابره اتصل. فقصد الكلام قالت لي والله دكتور انت مره من المرات صورت لنا السويديات الكبار بالعمر وشوف هن وزنهن 50 60 كيلو ويمشن، وهن طوال السويديات يصيرن. هي ضحكت، قلت لها انت رايحه بدوره سلامه قلبك؟ قالت لي لا والله ما رايحه ما بي احد. قلت لها ايش قد وزنك؟ فقالت انت مو قلتها انت بالهاي شوفني. فالعراقيات قصيرات احنا يعني القصيرات، والوزن مالتهن يعني هو الطول يعني 150 سنتي 160. زين، الاغلبيه يعني كمعدل نسواننا بالعراق هم هيك يعني. زين 150 160. زين شلون والمت 120 كيلو؟ شنو برميل؟ ما يصير هيك. لا اخوان، هذا التراكم هذا لا تقول ما اكل اني، لا تقولين ما اكل، لا حسبي دخلي بدوره سلامه قلبك. دوره سلامه قلبك يحسبون ايش قد السعرات اللي ياكلونها وايش قد اللي يصرفونها على مود لا زايد لا غالبني ولا غالبك. زين، فهذا ضروري. كلكم اللي اشتركتوا في دوره سلامه قلبك ومتابعين ان هسه خلي يكتبون ايش قد نزلوا بالوزن هسه، لان انا بالنسبه لي ما مراقب، يعني ما عندي وقت انه اراقب. كل واحد مشترك يعني بنهايه سلامه قلبك او صار له اكثر من شهرين يكتب هنا اذا موجودين انتم ايش قد فقد من الوزن، بحيث ما هو قلل من الاكل اللي يحتاجه الجسم، هو بس قام يحسب ايش قد الكميه المفروض ياكلها باليوم وايش قد الكميه اللي يصرفها، وبالنتيجه قام ياكل صحيح وقام ياكل اكل صحيح من خلال الدوره سلامه قلبك. فاخواني هاي الشخير هذا انت من تكبر من تصير 80 90 سنه عمرك، عمي يقول 60 70 سنه، انت مو تقوم تروح للهند على الشديان وعلى لبنان على الغزلان تقوم تدور على قسطره ودور على بيس ميكر، هذا البطاريه شلك بيها هذه. يعني انت الانسان شوف اخوان، اكو قاعده بالحياه، اللي يفكر 10 خطوات قدامه طبعا هاي اكيد يعني الله يوفقنا كلنا، احنا لازم احنا نخلي فوق كل شيء اراده الله سبحانه وتعالى، انه هاي منتهي من عندها، بس الله سبحانه وتعالى يسوي اللي عليك وبعدين نقول هاي قدري هيك صار. فانت الانسان اللي موجود ويانا هسه ودا تسمع كلامي، فكر شويه 10 خطوات قدام. حتى المريض، حتى اذا انت مريض فكر انت هذا الشخير وهاي السمنه ما هو علاجه؟ شلون اتخلص من عنده؟ طبعا الشخير مو كل، هسه ارجع على الاسباب الثانيه لسبب الشخير، بس اريد اني اقنع اكبر عدد ممكن انه هو لازم يقلل الوزن مالته ويغير حالته الحياه اللا صحيه الى حياه صحيه. وهي هاي دوره سلامه قلبك مو من جيبي جايبه، هاي السويد يستخدمونها، هم كلهم هيك رشيقين يعني يستخدمون دوره سلامه قلبك. انا حورتها سويتها الى التحوير السويدي شلون تدخلون دوره سلامه قلبك. ابو احمد صلاح هسه ينزل لكم الموقع مالته هسه، او روحوا باليوتيوب وكتبوا الدكتور وليد سرحان استشاري امراض القلب في السويد، او اكتبوا دكتور وليد سرحان في السويد يطلع هو، وتطلع سلسله من القناه مالتي مال سلامه قلبك، او كتبوا سلامه قلبك هم تطلع، بس كتبوا باليوتيوب سلامه قلبك تطلع لكم سلامه قلبك والدروس مالتها. هي من 0 لل 21 بها محاضرات تطول لها شهرين
تكملها انت، يعني تستمر على هاي الدروس، تبلش درس. طبعا هواي اني دا ادز، حتى دا ادز للمسجات، دخلوا يعني الناس دا يدزوا المسج، اني ادز لهم، خليته اوتوماتيكيا يدز لهم سلامة قلبك، على مود يدخلون سلامة قلبك اذا مريض واذا مو مريض، لان هي هذا افضل شيء اقدر اقدمه لكم انتم. وبعد جايه وراها دورات مع سلامة دماغك، سلامة كلياتك، سلامة زواجك، سلامة اطفالك، واي دورات راح تجيكم بالطريق ان شاء الله. فهذا بيها امتحان بيوم الجمعة هذه ان شاء الله، اذا لحقنا، وان شاء الله على الاسئله يصير بيها امتحان وجوائز. اخوان اللي يقول انا يوتيوب استفاد ماديا من عندها، انا هاي الفلوس راح اعطيها جوائز، كل الفلوس اللي تجي من اليوتيوب ما اريدها، انا اعطيها جوائز للمشتركين، واعطي بيها شهاده من السويد، المشترك بدوره سلامه قلبك ويتجاوز الامتحان اعطيه شهاده بيها توقيع من السويد، شهاده انه مؤدي دوره سلامه قلبك. تفيد ما تفيد ما اعرفه انا بالعراق، بس انا اعطيها واوقعها منها من السويد وادز اياها بالميل. فسووا ميل من تشتركون، سووا اشتراك بالقناه على ما تكونون وياي. اي واحد ما مسجل بالقناه اشتراك خليه يجي ويانا اشتراك، يسوي ميل على مود يقدر يسوي الامتحان ويحصل شهاده بيها. يسوي ميل، خلي ابنه بنته سوي له ايميل وادرس، يعني حساب ايميل، شو يسمونه بالعربي، حساب الكتروني. زين. الثانيه يا اخوان، فهاي سلامة دورة قلبك تخلصك من الشخير ان شاء الله. يعني هاي العلاج طيتك اياه يعني، حتى بالسويد انت اخلص من هذا الجهاز اذا تدخل دورة سلامة قلبك. زين. نجي على الاسباب الثانية يا اخوان. طبعا هاي رادة تداخل جراحي، خشمه منحرف لازم يتعدل الخشم، اذا عنده زوائد لحمية لازم ترفع. واكو اخ من الاخوان السوريين، أنا هنا بالسويد اخواني يقدرون يحجزون عندي المرضى بالسويد على موقع مال اختصاصيين، هنا بس موقع واحد بالانترنت للاخصائيين، أنا عضو بهذا الموقع. زين. الطبيب الوحيد العربي أنا موجود كاخصائي بالسويد كله بهذا الموقع، ما ادري شلون اختاروني، شو هم خابروا علي، قالوا لي تريد تشتغل عندنا بالموقع الالكتروني. قلت لهم شنو هذا؟ قالوا لي احنا ميديتشيك، اسمه ميديتشيك. زين. قالوا تشتغل عندنا تعالج المرضى مع القلب عن بعد. قلت لهم اي ليش لا. زين. فقمت قاموا كل المرضى العرب يجون علي، يعني يجون علي. فمريض عنده خطيه شخير ونومته تعبانه كلش تعبان من وراء المشكله. طبعا شاب هو كان سايق بالسياره، هيش طبعا يتصلون بي بالتليفون، هم كان يسوق بالسياره واتصلت عليه انا لان على الموعد مالته، ففتح الانترنت مالته الهاي وقاعد مثل هيك ويسولف وياي. والله هذا العلم متطور. فقلت له احكي لي القصه مالتك بس انتبه على الطريق، فقام يحكي لي القصه. قلت له اطبق، افتح حلقك، اغض سد خشمك، اغض نفس منه، طلع مسدود الخشم مالته. قلت له عندك رشح؟ قال اي. قلت له هاي موسميه تجي؟ قال اي. قلت له عرفناها، هاي حساسيه موسميه. اعطيته كورتيزون حب عند الحاجه. اخذها اول يوم ما شاء الله اسبوع، قال لي دكتور رحم الله والديك صار لي 30 سنه انا شخير. طبعا مو شغلتي هي هذه يعني، بس حلينا لي اياه. الله يحفظه. خوش هذه يا رجل. فاخوان هواي حالات احنا نشوف. طبعا انا خبرتي مو بس قلب، انا العراق يعلم هواي شغلات، بعدين هنا انا اشتغلت بهواي شغلات قبل ما انه اختار القلب. القلب ليش اختاريته اخوان؟ اختاريته سببين. اخوان البلد السويد بلد كئيب، خاف تقولون انتم بلد سعيد وهادي ومكيفين ومرتاحين وطسه ماكو. هسه الشمس دا تشوفونها ورايا، دا تشوفون الغيم فوقايا، هاي احسبها هسه من هسه لحد الشهر الخامس الجاي ما نشوف شمس بعد. جوز كم يوم راح تطلع هسه عندنا وبعد ما نشوف هالشمس بالسويد. مو تطفر ارواحنا، ظلمه يا ارواح. طبعا هسه صبروا علي بعد شهر زمان، بعد ما تشوفوني من اسوي لكم بث، اطلع هيك الساعه بالاربعه غايبه شمس ودنيا الليل والناس تصلي. زين. يعني الناس تصلي صلاه المغرب الساعه 3 والصبح، يعني تطلع الشمس بالعشرة، ولو ما نشوفها احنا هي فوق الغيم، بس ماكو لا هاي. فيصير كآبة اخوان عندنا. هاي رقم واحد. اخوان مرض القلب، امراض القلب، اني اشوف انه مرض القلب ما ممكن واحد ينتظر سنه وسنتين على مود تعالجه.
لذلك أنا علاجي للمريض القلب هي عبارة عن أيام، إذا مو أيام يعني هاي طبعا بالدخول المستشفى المفروض دقائق أعالجه أنا، نص ساعة لازم أغير حالته من اليأس والتعب والموت وبين الموت والحياة إلى إنسان ثاني، والحمد لله وشكر الله مكنني عليها. فتتغير حياته من اليأس والدمار وهذه إلى شنو؟ إلى شخص ثاني قلبه، طبعا القلب يقلق الإنسان، يتغير إلى أنه كشخص ثاني يعني بالعلاج. فمن يشكر يعني يشكرك الطب، فأني مو على الشكر مالته، بس أني من أشوفه فرحان الإنسان يعطيني فرحة. هاي دائما أكو مثل يقول الفرحة من تتقسم على 2 تزداد، الفرحة من تتقسم على 2 تزداد، الحزن من يتقسم على 2 يقل. فمن أشوف هاي الفرحة يعطيني طاقة، وأني بنص السويد وهاي الكآبة أنساها للكآبة مال السويد، فاختاريت هذا الاختصاص يشعرني بالسعادة. لذلك يشوفون دكتور وليد مليء بالتفاؤل، مليء بالطاقة الإيجابية. هاي منين جاية؟ من العمل مالتي. لذلك يجب الإنسان يختار عمل يعطيه طاقة، ما ياخذ الطاقة من عندك كلها. تشوفني أنا المفروض مهدوطة، يعني هسه شوف السويدين ايش يسوون من يطلعون من الشغل، يعني الحمد لله والشكر فرحان وعندي قابلية أعطي محاضرة كاملة. فهذا اللي هو خلاني أختار اختصاص القلب. بعدين أنا يا إخوان من النوع اللي عندي مشاعر، يعني شلون حنين يقولون، يعني أبادل المشاعر ويا المريض. يعني إذا صرت أنا اختصاص سرطانات، يعني أنا تلقاني أو حالة نفسية، طبيب مال حالة نفسية، زين راح آخذ من الناس الدولي اللي ألتقي بهم الحزن، آخذه من عندهم أخليه في قلبي، فراح أتعب أنا، ما أرهم إنه أكون بهذا الاختصاص. فاختاريت اختصاص القلب والشرايين لهذا الشيء. واخوان هو هاي الفرحة مالتك أبو أحمد مثلا، بارك الله. طبعا أبو أحمد وردة مات الله، يعني لا أعرفه ولا يعرفني من العراق، ولا عمرنا ملتقين. صلاح حسن هنا موجود يعني، التقينا أول يوم من شفت أول عراقي بالإنترنت التقيت به، فتحت الواتساب مالته وحطيت تليفون على تليفون موجود فيلم من الأفلام، والتقيت به وقال لي رحم الله والديك أنا تركت الجقاير بسببه. وقلت له الحمد لله، شوف قول الله هدانا للخير مالتنا، زين الخير اللي هو الله، هذا كله خير من رب العالمين. فصرنا أصدقاء أنا وياه، وهو بين إنه حرصه على الناس وحبه للناس، فصار مدير دائرة سلامة قلبك بالتليجرام. وهذا الرجل ما يخلي فيلم إذا ما ينشره، فهذا يحب الخير. أبو أحمد يحب الخير للناس، لذلك قام يحس بالخير، قام يحس بفرحة الناس من يوزع الشيء اللي بيه فائدة للناس. قام يجي الطعم إلى لأبو أحمد. يمكن تأيدني أبو أحمد أو لا، أنا دا أحزر إنه أنت ليش تنشر الفيديوهات وسلامة قلبك وتساعد الناس؟ لأن أنت مثلي، أكو تشابه بيني وبينك، وهو إنه أنت وأني نحب الخير للناس. وهذا اللي يحب الخير للناس إخوان 3/4 مشاكل النفسية تروح. يعني إحنا ما نقدر نقول 100% المشاكل تروح إخوان. إحنا الله سبحانه وتعالى خلقنا، يعني إحنا أسهل نروح على المشاكل عن شغلات الزينة. يعني هاي موجودة في خليقة الإنسان. يعني حب الخير للناس صعب تسويه بداخلك، وعندنا أعوذ بالله من عنده الشيطان موجود على اليسرى، هذا يشجعك على الغلط، يشجعك على يعني مثال هسه احنا ما شاء الله صرنا تقريبا 9000 باليوتيوب، 9000 شخص. عمي 9000 شنو مقارنة ويا مطربة عندها 20-30 مليون يعني متابع؟ 9000 دكتور وليد سرحان هذا اللي تحبونه انتم 9000 عنده باليوتيوب، ما عنده اكثر. زين ما عنده اكثر. زين بينما مطربة او مطرب او بين قوسين طبيب كلاوتش يكذب على الناس، او هو مو طبيب اصلا، تلقى عنده ملايين. فهو ميول الانسان للشيء الخاطئ اسهل، يعني اسهل، يعني هي مذكوره حتى في القران، يعني احنا ميولنا على. فانت اذا تريد تميل على الخير، على جانب الخير وتسوي خير للناس، يراد لك جهد تسوي انت، مو يعني ذاتي، يراد لك جهد تسوي في انه سوي.
فهذا صدقني اذا تغير نفسيتك وتسوي هذا الخير والله متاكد انه انت راح. يعني اكو ناس مثلا، يعني شفت صوره شخص اليوم، يعني اصدقائي يعني زين، طاق صوره ويقول انشروا صور يعني ايجابيه على مود تخلينا سعيدين، فضاحك هو طاق صوره يعني جيد جدا، دا يريد يخلي الناس، يغير الناس يعني حالتها النفسيه. بس اخوان هي مو بالصوره، هي لازم تسوي جهد، انت لازم تفيد ناس، لازم تنقذ ناس. هاي الصوره يعني ايش كلفته هو؟ طق لها صوره، انا اقدر اطق صوره وهاي لازم تشوف دكتور يصرخ، يحاضر، يقدم على حساب اشياء ثانيه، لازم انت تسويها هذه. شوف جيرانك محتاج شيء ما محتاج شيء، شوف اهلك خابرهم، راجع اهلك. والدليل انه اني يعني كلامي كنتوا انتم 1000 واحد هسه صاروا 500 واحد، هذا دليل اللي كانوا يتابعوني، يطلع لي هذا الرقم مش قد يتابعوني هذا. فاخوان هذا هو الشيء اللي يخلي الناس يحبون الخير للناس. أنا ما أريد أفتخر بنفسي وأقول لكم أنا أحب الخير للناس، أنا لا شيء أصلا، هذا واجب علي أن أقدمه لكم أنتم بالمحاضرات، ما مخسرني شيء ثاني. بس أنتم ال500 الموجودين اللي بقيتوا، أنتم اللي تحبون الخير وتريدون الخير للناس. صدقون الحالة النفسية تستعدل من يؤدي واحد خير للناس، الجيران، الأقارب، هذه حالة تنقل. يعني أخذ من الخوات بسلامة قلبك راسلتني قالت لي دكتور حالتي النفسية رجعت تعيسة، بس الطاقة اللي هي فاتت بها بدورة سلامة قلبك صعدت، يعني صارت عندها طاقة، يعني هي ويانا بدورة سلامة قلبك، فلاحظت تغيير بداية من قامت تمارس طاقة، يعني فصار حدث جديد في حياتها اللي هي دورة سلامة قلبك. دخل دكتور وليد في الحياة، اكو سلامة يعني تمارين، اكو ناس جدد بالساحة ما سلامة قلبك يسولفون ويحجون ويتونوا ويتعرفوا على ناس جدد، وصار عالم ثاني ما كان موجود قبل. فقطة شنو هو هرمونات السعادة تصعد عند الإنسانة هذه. بعد 3 أشهر الإنسان من طبيعته هو الملل، ورا هذه الشغلة ملت الأخت أو صار حادث زين خلى إنه ترجع. فأعطتني مثال، يعني قالت فد يوم من الأيام رحت على الدكتور النفساني في العراق، قالت له أريد حب يزيد السعادة عندي، حب علاج، أريد علاج يزيد السعادة عندي، أريد سعادة. فقال ضحك الدكتور النفساني قال لها ماكو شيء حب يزيد السعادة، زين أكو بس شيء اسمه السفر، سافرين تصيرين سعيدة. طبعا صحيح السفر هو تغيير، زين هسه من يقدر يسافر هو؟ حتى بالسويد اخوان، السويديين كلهم بالصيف تفرغ السويد كلها تسافر وتروح على دول ثانيه. هاي السويد الحلوه اللي اشوفها ورايا كلها تعوف بالصيف، احلى شيء الصيف هنا، كلها تعوف السويد الصيف وتروح على اليونان، على ايطاليا، على اسبانيا، على تركيا، على هذا زين. بس اخوان هذا يسمونه التاثير الخارجي على الانسان في تغيير حالته النفسيه، تغيير خارجي يدخل عليك، انت غيرت ظرف، غيرت شيء. هذا الشيء اخوان ما تقدر انت تسويه هسه، لان لا تقدر تسافر ولا تقدر تسوي شيء. اخوان اكو انا عندي ايمان انه التغيير الداخلي بالانسان الى السعاده افضل من التغيير الخارجي، لان الخارجي هذا نوبات مو بيدك. ابسط شيء ما تقدر تسافر هسه، او يجيك واحد يغثك او فاخوان التغيير الداخلي اريده بالداخل، تروح بالعمق مالتك انت، بالحاله النفسيه مالتك انت، تقول انا راح اغير الحاله النفسيه مالتي من الداخل. كيف دكتور؟ رقم 1 اخوان، شوفوا انا دخلتوني بالحاله النفسيه لان اكو انسانه طلبت من عندي اني احكي على الحاله النفسيه، هي نفسها بالدوره احكي عن الحاله النفسيه، فطرقنا على الشخير والحاله النفسيه هسه ان شاء الله تفيدكم. انا احكي لكم عن نفسي اخوان، مو على غير واحد. يعني انا دارس، يعني مشتغل 3 اشهر بالطب النفسي هنا وبالعراق 3 اشهر، هاي كل خبرتي بالحاله النفسيه. بس نوبات الاطباء مال النفسيين ما يحلون مشكلتنا، نوبات اني احل نفسي. اليوم اعطيكم مثال، جتني بنيه 21 سنه سويديه، 21 سنه محولين علي، عندها النبض 40 دقات قلبها 40 بالدقيقه، محولها منين؟ من حاله من الابو النفسيه، من العياده النفسيه محولها لي.
طبعا اخوان هاي البنيه عمرها 21 سنه، وزنها 42 كيلو، بنيه سويديه بعد، يعني ما ناقصها شيء. جدي هي وامها قعدوا يمي. طبعا هي ما عندها اي علامات، النبض مالتها قليل، زين، النبض مالتها قليل، بس مكتشفينه بتخطيط القلب ودزوا لي اياها. فاني اعرف ليش السبب شنو، اعرف. طبعا هو جسمه اذا 40 كيلو، القلب اصلا القلب يعني الجسم مال طفل، فالقلب ماكو داعي انه يسوي هذا، او انه هو اصلا الهرمونات بالجسم تروب مالتها يسمونه insufficiency. هذا شلون اشرح لكم اياه ما اعرف، بس الاطباء هنا اللي عندنا موجود ويانا البنيه احتمال صاير عندها كرونوتروب insufficiency، يعني الهرمون الدوبامين، اكو هرمون هو اللي يزيد الضغط ويزيد النبض عندنا بالانسان، دوبيتامين يسمونه هذا، مو الادرينالين، دوبيتامين. الادرينالين هم يصعد، بس هذا يطلع بس بالحالات الخوف والقلق والستريس، بس الدوبيتامين هذا المفروض موجود عندنا يوازن لنا الضغط والنبض. طبعا هنا هو ينتج منه هنا. فالمهم اللي حكيت لها عليه، حكيت لها طبعا البنيه هي تدرس بجامعه وتريد تصير ايكونوم، يعني ايكونوم يعني محاسبه. طبعا بالسويد المحاسب امور عدله، يعني خوش شغل خوش فلوس بيه. فقلت لها انت وزنك كان هيك قبل؟ قالت لا، امها قامت تحكي. قلت لها سكتي انت خلنا نحكي ويا البنيه، هي ما عندها لسان، خلت تحكي. قالت لا حكي. قلت لها شنو صار؟ قالت قبل سنتين ما قمت اشتهي اكل لحم ولا اكل اي شيء، وغيرت رايي. هذا يسمونه اتستورنينج بالسويدي، يعني شنو مرض حاله النفسيه اللي هو بالتغذيه. يعني هاي البنات بهذا العمر ما يريدن يصيرن سمان، فيسوونها زياده على اللزوم ويصير الوزن مالتهم كلش قليل. زين اخوان، فاني لازم احل. طبعا هاي صار لها سنه ونص على الطبيب النفسيه، حرام اذا زايده نص كيلو. يعني اني اذا اريد اصلح قلبها لازم اصلح نفسيتها، يعني اني هم جايتني نفسيه هنا، ايش اريد اصلح اني من قلبها؟ ما اخلي لها بطاريه، لا. فقمنا نحكي صراحه. تدرون بالاخير شنو قنعتها تكون؟ طبعا شرحت لها عني ومنو اني وشلون اساعد الناس، يعني هي ما عندها سعاده في الداخل. حتى حكيت لها عليكم شلون اني عندي الناس اللي يعطوني السعاده، فهي لازم تجد السعاده، تجد شيء يجعلها سعيده، تأدي شيء في الحياه يجعلها سعيده، لان هذه بالسويد وبطرانه. انا خايف عليها تروح تنتحر بعدين. وايد ينتحرون من عندهم هذول هنا، من الناس اللي هم يوصلون بهاي الدرجه انه يقوم ينزل الوزن. انا يوم من الايام بس في مدينه كارلسكرونه ساكن في شقه واحده هناك، كنت اشتغل في مدينه مو هاي المدينه. والله يوم من الايام اخوان فتحت الباب، الريحه مالت نقحن، الريحه مال فطيسه. رحت هناك ورجعت قلت لهم شنو القصه هذه؟ طلعت وحده منتحره بالشقه مالتها، هم شابه، الجوايه ساكنه، هم شفتها ضعيفه ونفس الشيء اللي هي عندها اختلال بالتغذيه، انتحرت بالاخير. فطبعا الريحه ظلت شهرين زمان هاي، لان هاي لا يجيها احد ولا هم احد، لا امها ولا ابوها يجونها، فمنتحره ومتفسخه جثه بالمكان لحد ما لقوها. زين، طبعا جوي ذول اللي يشيلون الجثه وخلوا لك بخور وخلوا عطر و والريحه ظلت ما راحت. هاي الشقه اللي يعني الحمد لله والشكر احنا عندنا ايمان وما نسويها. طبعا هذا شو استفاد هو اللي ينتحر. فالمهم وصلت ظليت اخوان ساعه كامله احكي وياها. طبعا حتى امها قالت لي انت مو طبيب قلبي، انت كل شيء، انت طبيب كل شيء. زين، وصلنا النتيجه انه راح اسوي دوره سلامه قلبك اللي نفسها اللي اني قايل لكم اياها وانتم تسوونها بالعراق. مريضه سويديه هاي يا اخوان منكم 9 درج، هي 24 ساعه نايمه على التخت على القريوله ولا تتحرك ولا تطب ولا تطب، ما عندها طاقه. انا قلت لها صعدي درج ونزلي درج. هاي منكم 9 درج راح تجوع.
من راح تجوع؟ راح تقوم تاكل. بعدين انا اعطيتها شنو هو؟ خليط من الدافع النفسي، من الامل بالحياه، من انه طبعا هذول السويديين اخوان مو كلهم عندهم احلام مثلنا احنا، احلام بمساعده الناس. انا ما اقول احلام مرسيدس وهذه، لا، هذول هم متجاوزين السويديين، زين؟ ما يحلمون بالغناء والهذه والفلوس، حتى هم عدونا احنا من اخوان. السعاده احلى حلم، راحه الضمير احلى جائزه تحصلها بالحياه. فانت اللي عندك تعب نفسي، اول شيء صفي امورك ويا الناس، ما تخلي واحد يتعب عليك، يعني يعتب عليك، ما تخليه مأذي واحد، لان هذا انت اخوان بس اذيت واحد بالحياه هذا يظل يدعي عليك، يعني جزء بقصد او بدون قصد. فانت اذا مأذي الانسان او حاجه عليه، او حتى النميمه والغيبه وهذه كلها اذيه بالانسان، هذا النتيجه انه الانسان هذا راح يحكي عليك ما مرتاح من وراك، فهذا راح يتعب نفسيتك بدون عمده. بعدين انت تكتسب الطاقه لك بالحياه. الانسان اللي ما عنده هدف بالحياه، طبعا الهدف مو فلوس، لازم تتجاوزون انتم العراقيين. طبعا العراقيين هو ليش يدور الفلوس؟ كطبيب وكل الناس عنده خوف من المستقبل، عنده خوف، ماكو ضمان اجتماعي، ماكو ضمان صحي، ماكو ضمان بالدولة بالعراق، فلازم يخلي له كم فلس يخلين الوقت الحاجة مثل ما يقول. فهذا اللي يخلي الإنسان دقة ومدقوقة على المادة. بس هي المادة صدقني يا أخوان ما راح تنقذك. وعندكم مثال أبو عباس من الناصرية، راح للهند كتله دفترين ثلاثة ورجع ما حلوا له قضية قلبه. راح للبنان كتله دفترين ثلاثة هم ما حلوا له القضية مال القلب مالته. بالصدفة شاف دكتور وليد وسلامة قلبك وحل القضية مال القلب مالته والحمد لله والشكر. إذا هي مو شرط الفلوس هي تحلك كل المشاكل، الله سبحانه وتعالى يحلك المشاكل إذا صارت، بس لازم تكون علاقتك برب العالمين زينة. عمي المسيحيين ويانا الرب يقولون الرب، كل واحد أي دين أهلا وسهلا به، دائما خلي علاقته هي ما عليها إذا مسلم وإذا مو مسلم، كل إنسان خلي علاقته ويا الله سبحانه وتعالى. طبعا اللي ما عنده دين ما أقدر أقول له إياه، شلون أفهم لي إياه ما أقدر أفهمه، بس أنا عندي إيمان بالله سبحانه وتعالى اللي هو الإله الواحد، مال المسيح ومال اليهود ومال المسلمين ومال اللي ما عندهم. أنا مؤمن يعني هذا، بس ما أجبر الناس تؤمن بهذا الشيء، بس أنا أؤمن يعني. فأخوان لازم يصير عندك هدف، ولازم تصفي أمورك ويا الله سبحانه وتعالى. لذلك أنت من تصفي هاي الأمور أخوان ولا حد يدعي عليك ولا هذه، وعندك قناعة أنه الله ما راح ينساك، صدقني أكو تجيك طاقة غير عجيبة غريبة من الداخل مالتك، زين؟ تجيك هاي الطاقة وكأنه جد هدية. طبعا أضيف لها هذه طعم، يعني أنا راح أسوي لك إياها، تدري شنو هي؟ أسوي لك إياها تحط لها، تدري شنو هو؟ أحط لك إياها بهارات هاي الطبخة مالتك، تخلي أكو شيء اسمه قناعة. القناعة شنو هي أخوان؟ يعني أنا عندي هاي شو يسمونها السترة أو ما أعرف شو يسمونها بالعربي، أكون قنوع بهذه. صحيح أكو حلوات وشغلات وهذه، طبعا البنات لازم يكشخن تعرفون، بس لازم تكون قنوع بما تملك، قنوع بزوجتك، قنوعة أنت بزوجك. لازم يشوفون الأشياء الإيجابية الموجودة بالحياة اللي دائما إحنا ننساها وما نشوفها. قنوع أنه أنت تتنفس والحمد لله والشكر، قنوع أنه أنت ما عندك عكازة، ولو حتى عندك عكازة أنت ما قاعد على كرسي معوق، وإذا أنت قاعد على كرسي معوق تكون قنوع أنه أنت ما نايم طريح الفراش. وي لا تنسى الخيرات اللي عندك أنت، الخيرات اللي عندك أنت أكو ناس تحسدك عليها. أنا جوز هذا دا يسوق البايسكل، دا يشوف السيارة مالتي ودا يشوفني أنا دا أسوق بالسيارة يحسدني، يقول هذا عنده سيارة أنا بس بايسكل. جوز واحد يمشي يقول هذا الله عنده بايسكل وما عنده إمكانية مال بايسكل، وهكذا. فأنت هم أفضل من غيرك. دائما انظر اللي تحت اللي ما عنده سيارة، مو أباوع على الشوفرليت
يا شوفر باليد يعني السيارات الحديثة، وأقول هاي ليش ما عندي يعني؟ لا، أقول الحمد لله والشكر، أنا الله ساتر علي وعندي هاي العنجة. فالقناعة تعطيك بنزين دائما، لأن أنت بس فلتت عينك على غيرك، هاي صعوبة إنه تحصل الراحة النفسية والاطمئنان النفسي، لأن تصير أنت صراع مع الحياة، تصير عبد للحياة، تقوم تدور بس تدور فلوس. من صرت عبد الفلوس وهاي سوالف، انسى السعادة. طبعا هي الرزق مالتك جايك، تركض ما تركض هو جايك. طبعا مو ما تسعي انت، تسعي للرزق مالتك، بس هو الرزق الله كاتبه لك، هو جايك. لا تخاف اطلاقا، لا تخاف. حتى لو بالعراق انت، هو ماكو فرق بالعراق بالسويد. الله سبحانه وتعالى يقدر يسوي شيء ويطردوني من العمل اني مثلا، واصير بدون عمل، يعني متوقعها اني كل شيء يصير بهاي الحياه، ماكو اطمئنان. يقولون للاجانب كلهم انتم بالسويد يلا شرفونا. هسه هواي قام يرجعون سويديين من امريكا، صار بطاله بالعمل بامريكا، ماكو شغل بامريكا هسه. 40 مليون واحد عاطل بالعمل، بالله بالحساب امريكا يصير بها 40 مليون قد العراق عاطل عن العمل. تدري هاي ايش قد لها اثار سلبيه على المجتمع؟ هوايه. زين، طبعا هذا الترافيك لايت عطلان. شنو عطله؟ مو حرقوا القرآن بهاي المنطقة، جو الناس حرقوا الترافيك لايت، والسويدين ما صلحوا لهم. هذا عمل خطأ. انت الترافيك لايت شنو الفائدة مالته يعني؟ زين، تحرقه، هو الفائدة إنه للناس، هذا كلش خطأ. المفروض ما يحرق الترافيك لايت. زين، هسه سلمت عليهم طوني مجال. طبعا حتى الترافيك لايت اذا محروق يصير هم بها نظام شلون تمشي بالطريق، لازم تنتظر وانتظرت اني مالتي. فاخوان القناعه لازم هذه البهارات مالتك. عندك هدف مو مادي، احترم الناس يعني وقدرهم ولا تذكرهم بالشيء. وهاي اخر شيء اقولها، لا تنسى اقاربك. صلة الرحم لازم توصل قرايبك. إذا متعادي وياه أو ضايج وياه، عدل العلاقات وارجع صيروا أصدقاء مرة ثانية. زين، واقعد ويا أهلك دائما، ويا الجهال، ويا زوجتك، ويا زوجك. هاي القعدة تضيع. سدوا التليفونات، سدوا الفيديوهات مال دكتور وليد، قعدوا سوا وسولفوا وتذكروا أيام الحلوة وأيام المرة. سولفوا الحكي، لا عيدوا العلاقات مرة ثانية. الورود مال الحب بين الزوجين أعطوها المياه وعيشوها مرة ثانية. هاي هناك كنيسة واكو جامع. أنا راح أسوق، خلصنا أكل يعني داومت بالعطلة. كنيسة بصف الجامع، عيشوا في سلام مثل هاي الكنيسة والجامع، عايشين في سلام بيناتهم. خلوا السلام يعم بيناتكم، حب الخير للناس، وهذا اللي هو صدقوني راح يعطيكم السعادة كل الناس. يلا عوفوني اروح اسوق اني وراح اشتاق لكم في امان الله. ما يريد ينسد، ما يريد يعوفكم. يلا خلي نطبق السيارة ونسد، لأن أريد أنتبه على الجراج، وهاي ناس وايد تتسوق هنا. هذا التليفون من يحمى، طبعا إذا جو حار شوية يحمى التليفون. يلا أنتم بعد تكيفون، أنا أبقى على الخط. هنا اشتري سمك، هذا هنا يبيعون سوريين يبيعون سمك هنا كلش طيب. احنا السمك لا تنسونه، حتى يعطيك سعادة هم السمك، ويعطي سعادة. زين الأوميجا، اشتري السمك واجب اسوي هاي كافي. خل اروح لحياتي، وأنا سعيد بكم اخوان، في امان الله. والله ما ينسد هذا. هاي شلون اسده هسه هذه. يلا راح اغلق هايج.